لازم خبر رفيقتي الإنجازات. وينك يا موبايل؟ عشان شي علمنا. ليكو. رفوفة، اشتقت لك أنا كثير على فكرة. وأنا بالأكثر حبيبتي. ليكي خلصت البورتريه. عن جد؟ إيه شو كيف طلع؟ قال كيف طالع قال، قولي بجنن، قولي بياخذ العقل. يا ستي أنا ما كنت بعرف حالي كل هالقد موهوبة. ولك أنتِ ما في حدا مثلك. ليكي صوريها وابعتي لي إياها. ما فشرتي؟ ما حدا بشوفها قبل صباحا. وكيف بده يشوفها؟ لا تقولي لي بدك تروحي لعنده على الكلية. أجل بكره رح شوفه، رح أقول له رح أمرق لعنده على المكتب وفرجي إياها. رهيبة أنتِ. لا رهيبة ولا شيء، يمكن أكون جريئة شوي على مجنونة ما بعرف. طيب ليكي رمرومة، مو أنا رفيقتك حبيبتك أنتيمتك؟ صوريها وابعتي لي إياها please. قلت لك فشرتي، ما في تشوفيها قبل ما هو يشوفها، عم تفهمي؟ ايه، وبلكي قال لك بدي احتفظ فيها يا فهماني. نعم. ايه والله انا هي ما خطرت لي. سارة فهيمة عم بتشغلي راسك. خلص على مضض رح ابعت لك الصورة، بس ما بتشوفيها قبل ما هو يشوفها، عم تفهمي؟ طيب حبيبتي يلا ماشي، انا هلا بدي نوم. يلا تصبحي على خير. نوم الهنا. بوسات. يلا ولي روحي احطي. bye bye bye.